مرت الإنسانية بكتير مجازر متعلقة بالاستيلاء على الأراضي والموارد، دونها المؤرخين واهتموا بأسباب الجذرية، لكن من المتعارف عليه اليوم أنه توارث القصص عبر التاريخ بشوهوا بعض من الانحياز، فتدوين معارك واحتلالات واستعمارات ومجازر بيتأثر بشكل كبير بمين عنده سلطة لكتابة تاريخها وحفظها ونشرها للأجيال القادمة. من أهم الأمثلة يلي فينا نطلع عليها هي قصة مجزرة قضت على حياة آلاف النساء والرجال وتم دفنها كأنه جزء غير مهم وأساسي بالتاريخ، وهي مجزرة حرق الساحرات. وشو في مناسبة أحسن من الهالوين لنغوص بتاريخ دموي ومخيف بينحكى عنه كقصة شعبية وتراثية لتخويف الأطفال، وفايتة بوعينا الجمعي وأفلامنا ومسلسلاتنا الثقافية، ولكنها أسست لمرحلة كتير مهمة لفهمنا لدور المرأة وجنسانيتها ومطرحها بالمجتمع اليوم. عم نحكي عن مرحلة تاريخية امتدت بين القرن ال15 والقرن ال18 بأوروبا وأمريكا الشمالية، والناس خايفين والعالم عم يتغير. فوباء الطاعون اجتاح أوروبا من فترة قصيرة ومحى ثلث سكان العالم، وباقي القارات عم بيعانوا من أوبئة مختلفة عم تقتل فيها. الكنيسة هي المرجع الأهم، وكعادة أي مؤسسة دينية بفترة ظلامية عم تحاول تلاقي أسباب لليش في وباء قتل بالمؤمنين وغير المؤمنين بسواء. والناس عم تسأل نفس الشيء، هل الله عم يختبرنا؟ هل هذا جزاء لشي خطية عملناها؟ سنة 1486 كتب هاينريك كريمر، وهو رجل كنيسة ألماني، كتاب اسمه ماليوس ماليفيكرم أو شيء مشابه، وهو عنوان بما معناه الشاكوش القاضي على الساحرات. ركز الكتاب على فكرة إنه السحر صار مخيف وعم بشكل خطر، وإنه هو أحد الأسباب لليش صار في طاعون، وإنه السحرة عم يدمروا المجتمع، عم يجيبوا الفقر والخراب ويقتلوا الأطفال ويخربوا النسل ويسرقوا أعضاء الرجال التناسلية ويعملوها ألعاب. طبعاً الإيمان بالسحر كان موجود قبل الكتاب وبكافة أنحاء العالم، والأشخاص يلي بيمارسوا السحر إن كنا مؤمنين بالموضوع أو لا كانوا حقيقيين ومؤمنين بشغلهم وقوتهم. لكن انقلاب الكنيسة فجأة على السحرة والدعوة الصريحة والواضحة لإبادتهم من خلال هالكتاب كان توقيتها مثير للاهتمام. فمن جهة من السهل وضع اللوم على أشخاص أساساً المجتمع بخاف منهم لنفسر ليش في مرض وفقر وقلة حظ، ومن جهة تانية كان ماليوس ماليفيكرم جزء من مؤامرة عنيفة عم بتصير لكذا سبب لمحو جزء كبير من النساء، إن كانوا بعرفوا عن حالهم كساحرات أو لا، أو ما خصهم حتى بالموضوع. بين مجازر قتل وحرق وإغراق وتعذيب، يقدر موت ما بين 40,000 و 250,000 امرأة ورجل بتهمة السحر، وطبعاً خربت حياة ما يعادل 3 مرات هالأعداد بسبب مجرد اتهامهم بالشعوذة. الكتاب صار جزء من كل محكمة وكل منطقة، عم يحكي بالتفاصيل عن كيف ممكن نعرف إنه حدا بتمارس السحر، وشو هي التهم المختلفة، وشو الطرق الأفضل لتعذيب الساحرات ليعترفوا قبل ما نقتلهم. ومنه الطريقة المشهورة يلي بتقول منغرق المتهمة، إذا غرقت أو إنه كانت حتغرق فهي بريئة، وإذا ما غرقت فهي ساحرة وبالتالي منقتلها. بهالفترة المذكورة كان في تواطؤ رهيب بين المؤسسات الكنسية والمؤسسات المدنية، لدرجة أنه صارت المحاكم العلمانية بآخر هالفترة عم تتهم وتعدم وتسجن نساء يقال أنهم ساحرات، حتى ولو يلي عم يطلقوا التهمة بشوفوا أنه السحر هو مجرد خزعبلات. حتى أنه كتير كتاب مشهورين وفلاسفة وعلماء بهديك الفترة كتبوا عن المجازر على أنها ضرورية بالرغم من عدم إيمانهم بالسحر، ونظروا للمتهمات على أنهم على الأغلب مريضات نفسياً أو مجنونات، فمش مشكلة يبطلوا موجودين. الفلسفة والعلم بطبيعة الحال مش خاليين من كره النساء والطبقات الفقيرة. هذا الشيء اللي دفع نسويات ونسويات ماركسيات بالأخص إنهم يرجعوا يحققوا بالدافع الحقيقي وراء هالمجازر اليوم. وهون إجا شغل المفكرة النسوية سيلفيا فيدريتشي، يلي من خلال كتابها الشهير والدسم كاليبان and the Witch حللت بشكل مفصل علاقة مجازر الساحرات بدورهن الإنجابي والثوري في الفترة يلي كان عم يتم التمهيد فيها للانتقال من مجتمع إقطاعي لمجتمع رأسمالي، خاصة ما بين القرن ال16 وال17. الفترة كانت عم تشهد على ثورات عدة، فالفلاحين يلي كانوا عايشين بأراضي مشتركة وبيشتغلوا لإقطاعيين وبيأمنوا قوتهم بنسبة قليلة من المنتوج يلي بيطلعوه، كانت عم تنسحب منهم مصادر رزقهم. فالفترة المذكورة خاصة ببلاد أوروبا الغربية كان عم يتم فيها خصخصة الأراضي المشاعة وسحبها من الفلاحين يلي عايشين فيها وبيشتغلوا عليها تحويلها لملكية خاصة.
إن كان بطرق قانونية أو غير قانونية. بالنسبة للإقطاعيين وملاك الأراضي بلشوا يشوفوا إنه ممكن يطلعوا أرباح أكتر إذا بيشغلوا عمال بدل عائلات، وخاصة إنه هالعمال ما رح يكون عندهم حقوق مثل ما عائلات الفلاحين كان عندها بإنهم يورثوا الشغل والأرض على سبيل المثال. وبالتالي هالملاك بيقدروا يزرعوا محصول استهلاكي أكتر وبيطلع مصاري أكتر من المحصول الغذائي اللي كانت عم تعيش عليه عائلات كتير. كتب المؤرخين عن دور النساء الأساسي بقيادة ثورات الفلاحين على هالقرارات، لدرجة عدد كبير منها كان أغلبيته نساء فلاحات، كونهم هن الأقرب للأرض والأكثر عملاً فيها، كمان هن يلي رح يتضرروا أكتر إذا خسروا الأراضي. بسبب هالتغيير نساء كتير لجأت للدعارة لما بطل في أهمية للعائلة الممتدة، خاصة النساء يلي ما تزوجت وكبرت بالعمر وما لقيت شغل بالعالم الجديد. نسبة التشرد صارت كبيرة ونسبة الفقر أكبر بعد بكتير. عملية سحب الأراضي كانت عملية مفصلية بالتهيئ للنظام الرأسمالي الجديد يلي ركز على الأرباح ومراكمتها بأرخص ثمن ممكن. بالمقابل كان عم بيصير حالة مماثلة بأمريكا من خلال تأنين الاستعباد والعمل القسري، واللي ساعد الأسياد بأنهم يجمعوا ثروات ليأسسوا للاقتصاد الصناعي لاحقاً. إذن شو علاقة السحر بالتغيير الاقتصادي والاجتماعي؟ فيدريتشي ركزت على طبيعة التهم يلي نزلت على النساء، مثل المشاركة بأعمال شغب كثورات الفلاحين، العنوسة، جلب الحسد أو اللعنات المختلفة، قتل الأطفال، المساعدة بالإجهاض، قضاء على الخصوبة عند الرجال، تسول، طلب المعونة إلى آخره. يعني بمعنى آخر التهم كانت عم بتصير من قبل أشخاص أغنياء ورجال ملاك بالشكل الأساسي ضد نساء مشاركات بالثورات، ونساء غير ممتثلات لصورة المرأة العفيفة المتزوجة الجديدة، قابلات قانونيات أو ما يسمى بالدايات، عاملات بالجنس، وفقيرات مشردات، الرجال يلي كانوا عم بيساعدوهم أو كانوا موجودين بحياتهم. لهيك الصورة النمطية للساحرة بالثقافة العامة هي صورة امرأة عجوز، شمطاء، فقيرة، وناقمة على المجتمع، بدها تخرب حياة الأوفر حظاً حواليها كنوع من الانتقام. خوف من هدول النساء كان لأسباب عدة حسب فيدريتشي. من جهة كان مهم تحديد وضبط الجنسانية الجديدة المتوقعة من النساء ليصيروا مطيعات وربات منزل وغير منفلتات أخلاقياً، فالنساء سابقاً كان دورهم أكثر سلاسة كفلاحات وجزء من عائلة ممتدة، بينحموا من هالعائلة ولو مش متزوجات وكبار بالعمر، وعلاقتهم الجنسية مش بنفس الأهمية اللي منشوفها بأوروبا بالقرون اللاحقة. حتى قيمتهم كانت مرتبطة بالشغل يلي بيعملوه بالأرض والمجتمع. لكن تفكك هالشكل من العائلات بيعني إنه النساء غير متزوجات صاروا شادين عن الصورة المتوقعة منهم. كذلك النساء يلي عم تمارس الجنس خارج الزواج أو عم تخرب بيت حدا متزوج. الجنس بهديك الفترة كان عم يتحول من شيء مقرف وما لازم يمارس إلا للضرورة، وهي فكرة كانت منتشرة كتير بالمسيحية، لشيء ضروري يمارس وواجب للمرأة تعطيه، ولكن ضمن مؤسسة الزواج لزوجها لتلبي رغباته، بنفس الوقت تحبل وتجيب أطفال بعد سنين من وباء قضى على نمو البشرية. إذن دور المرأة صار محصور بالحيز الخاص داخل المنزل، وبدونه ما إلها قيمة اجتماعية خارجه، بل بتهدد هالصورة إذا رفضتها. وجنسانية النساء إذا ما كانت عم تتسخر لخدمة العائلة فهي مشيطنة وسيئة ومخيفة، يجب كبحها واستخراجها من أجساد النساء وكأنها جن متلبس فينا. هذا الشيء بيفسر ليش عدد كبير من الاتهامات كانت متعلقة بالجنس، والتعذيب كان له طابع جنسي، مثل تشويه أعضاء المتهمات الجنسية والتناسلية وأجسادهم. كان في اتهامات مثل ممارسة الجنس مع الشيطان أو خارج الزواج، أو صنع السحر لجلب الحبيب والتلاعب العاطفي بالرجال المتزوجين، أو ممارسة الدعارة يلي صارت عم تصير أكثر انتشاراً بسبب التشرد. كمان اجت هالمجازر لتقمع وتتحكم بقدرات النساء الإنجابية، فالقدرة على الإنجاب وإعطاء الحياة كانت تعتبر شأن خاص بالنساء بيفهموه وبيتحكموا فيه لحالهم. كانت الداية أو أي امرأة بتشتغل بالمداواة بالأعشاب بتلعب هالدور من خلال مساعدة النساء على استخدام وسائل منع حمل طبيعية والإجهاض الطبيعي بأي وقت كان بدهم. كمان كانوا يعالجوا أمور مثل ألام الدورة والمشاكل الجنسية. لكن بداية تحول النظام لرأسمالي وبداية نشوء مؤسسة الطب ما بيسمحوا لهذا الشيء يكون موجود. الإنجاب من عدمه صار شأن بيخص الدولة واختصاص طبي. النظام بحاجة للنساء تخلف وما تمتلك أي وسيلة للتحكم بإنجابها، وإنه يبطل الموضوع معرفة نسائية غامضة للرجال والدولة. تركيب العائلة الجديدة كعائلة نواة بيتطلب إنه النساء تعمل الدور يلي عليها بإنجاب أطفال رح يصيروا عمال مستقبليين،
إنه تبطل فيها تلجأ عند امرأة بتعرف تساعدها على التحكم بهالقدرة الإنجابية من خلال السحر. منشوف بهديك الفترة إنه نسبة كبيرة من الدايات والقابلات كان عم يشن ضدهم حملة تحت تهمة السحر، مقابل التأسيس للطب النسائي الممارس من قبل دكاترة علماء رجال، يلي سخفوا شيطان مهنة هدول النساء واتهمها بالرجعية. بعدنا لليوم نتعامل مع العلاجات الطبيعية للحمل والإجهاض ومنع الحمل على إنها خرافات وخزعبلات بيتناقلوها الختايرة، مع أنها كانت الطرق الأولى يلي قدرت فيها النساء جداتنا يتحكموا بقدراتهم الإنجابية. الدايات كانوا جزء بسيط من مجموعة كبيرة من النساء يلي كان عندهم مكانة اجتماعية مهمة، ويلي كمان انشملوا بين متهمات بالسحر للقضاء على قوتهم الاجتماعية. شو يلي حققته مجازر قتل الساحرات؟ لما ندرس تحول النظام الاقتصادي لرأسمالي، تحول العائلة من عائلة ممتدة لنواة، أحياناً بننسى نركز على الطريقة يلي تغيرت فيها النظرة للنساء لتساهم بتدعيم هالتغييرات. هذا الشيء ما بيعني إنه بالسابق المرأة كان عندها مساواة أبداً، لكن طرق اضطهاد المرأة تغيرت كتير من نظام اقتصادي لآخر، وآخر المزايا اللي كانت متاحة للنساء اتدمرت. بالسابق وبالفترة الزمنية اللي عم نحكي عنها بأوروبا وأمريكا كان في مجالات معينة بتقدر النساء تمارس من خلالها نوع من الاستقلالية والقوة، وهي المجالات المتعلقة بالإنجاب والجنس. هالقوتين كان يتم استخدامهم للحصول على امتيازات اجتماعية معينة، اكتساب نوع من التضامن بين النساء، والحماية المجتمعية يلي بتعتمد على ما يسمى اليوم بالنميمة أو ما يعرف بالجوسب بالإنجليزي، ويلي تم شيطنته بسبب دوره الأساسي بفترات معينة كنشاط جماعي للنساء، لما وحدة تكون عم تولد أو لما يكونوا عم يشتغلوا بالأرض أو عم يشتغلوا على شي عمل مسرحي بالمدينة. كانت الجوسب أو النميمة هي طريقتهم بمشاركة الهموم ونقل أخبار عن التحركات الاجتماعية والعنف وغيرها من الأمور. هالممارسات التضامنية والاجتماعية اللي كانت تقوم فيها النساء وكانت تدعم مكانتها بالمجتمع، تم الافتراء عليها وتحطيمها لما بلش يصير في فصل بين العام والخاص، فانحصرت مكانة النساء بالخاص والمنعزل عن غيرها من النساء. إذن مجازر قتل الساحرات قضت على كتير من امتيازات يلي كانت موجودة عند النساء ولو لحد بسيط، وعلى قدرتنا على التحكم بقوانا الإنجابية، وزرعت خوف دفين عند الرجال من المرأة وجنسانيتها، وعطت الرجال دوافع لكره النساء وفصلا عن المجال العام، وقدرة على السيطرة عليهم من خلال تهديدهم بالاتهام بالسحر، حتى لو كنت ما بتمارس السحر وبتعرفي شو هو السحر أساساً. المجازر يلي كانت عم بتصير حواليكي كانت كفيلة بأنه تدفعك بأنك تنعزلي عن غيرك من النساء وتطيعي زوجك يلي بكل سهولة في يحكم عليكي بالسحر والإعدام. كمان الحملة يلي شنت على السحر لعبت دور كبير بتغيير علاقتنا مع العالم والأرض، ويلي كانت تعتبر علاقة فيها روحانية إلى حد ما، ويلي كانت فكرة السحر تشكل فيها الإيمان بأنه فينا نغير ونتحكم بقدرنا، وأنه في قوة فينا نسخرها لنوصل يلي بدنا إياه، للحظ الجميل، للحب، للسعادة، للراحة، لنطير عن الأرض. كلها أفكار كانت بتتعارض مع العالم الاقتصادي الجديد يلي عم يتأسس، يلي ما في يمشي إلا إذا شفنا أجسادنا كماكينات خالية من السحر، وأحلامنا كأماكن ما فينا نوصلها إلا من خلال العمل المجهد والمتعب والميكانيكي، ويلي صار نموذج للعمل تحت النظام الرأسمالي، ويلي منشوفه اليوم كطبيعي بالرغم من أنه مرهق وغير مجدي أغلب الأحيان وما في أي نوع من الراحة. أما عن السحر اليوم فمنطقتنا مليئة فيه، ومنضل نسمع عن ساحرات جلب العريس والمشعوذات يلي بيخطفوا أزواج نساء غيرهم أو بيجلبوا الحسد والنقمة على حياتنا، مثل ما بنعرف إنه في كتير أشخاص بيمارسوا أنواع من الطقوس ومداوات طبيعية من الأعشاب ليتحكموا بمصائرهم. لكن صوت هالنساء مهمش وما عنده القوة يلي كانت موجودة بفترات معينة، وبالتالي بعد ما وصل النظام لمحل صارت فكرة السحر فيه أضحوكة وما له أي قوة أو رمزية اجتماعية خاصة بالنساء، بطل يشكل تهديد على الدول. لهيك منلاقي من النادر إنه يتم ملاحقة سحرة إلا لما بدها الدولة أو مؤسسة معينة تستخدمهم ككبش فدا لقضية ما. وما زلنا منشوف وصمة المشعوذة ويلي بتتعامل مع الجن والشيطان موجودة، تلحق النساء يلي اتهموا بالطعن بالشرف وقتلوا على أساسه، والنساء يلي كبروا وما تزوجوا، يلي عنسوا أو تزوجوا رجال يعتبروا أحلى منهم وأغنى وبيحبوهم بشكل مستغرب من المجتمع. كمان بأوروبا وأمريكا في نساء صارت تحاول تستعيد وتستصلح تهمة الساحرة،
فتستخدم الأعشاب للمداواة والتعامل مع العالم بشوية سحر. لكن بطلوا يشكلوا أي نوع من الخطر اليوم بسبب فردية هالممارسات وعدم انتمائها لحركة اجتماعية أكبر، وبالتالي ما رح نلاقي محاكم لجلد هالساحرات، بل منلاقي شركات عم تبيع وتنتج كنزات مكتوب عليها I am the granddaughter of the witch you couldn't burn، غير محلات يلي عم تبيع كريستلز مكلفة جدا بحجة قوتها الخفية على خلق طاقة إيجابية بغرفة النوم. مثل كل فكرة كانت يوما ما راديكالية، نظامنا الرأسمالي بيحولها لسلعة وبيسحب منها قيمتها الأساسية. لكن الشيء اللي بعده مستمر وما وقف هو الحرب على كل أنواع الحياة التشاركية والاستمرار بخصخصة الأراضي الزراعية والأراضي المشاعة للسكان الأصليين بمختلف أنحاء العالم، لتحول بعدين لمساحات يمكن استغلالها لتراكم الثروات بدل ما تبقى معيلة لأهلها، وتبقى علاقتهم بالأرض بمثابة سحر من الأخذ والعطاء. كمان منشوف أثر التغييرات البيئية اللي سببها الإنسان بالشكل الأساسي على تشريد الآلاف من العائلات خاصة بمناطق الجنوب العالمي، كيف بينتهي الأمر فيهم عم يستسلموا لمعونات حكومية وعالمية، وبالتالي عم تتغير ديناميات العائلة فيهم لتصير بتشبه أكتر العيلة الأبوية اللي بنعرفها اليوم. وما مننسى أنه الحرب على الحقوق الإنجابية للنساء بعدها مستمرة كمان بالقوانين والمؤسسات الدينية والطبية والأفكار الرجعية اللي بتوقف بيننا وبين حقنا بالتحكم بأجسادنا. وقفت محارق الساحرات، لكن دوافع الاضطهاد الأساسية بعدها موجودة. شكراً على متابعتكم للفيديو. بحب أسمع قصصكم مع السحر والشعوذة بالمنطقة يلي عايشين فيها. إذا حبيتوا الفيديو فيكن تدعموني على الرابط التالي على باتريون، فيكن تعملوا لايك شير وسبسكرايب. هابي هالوين وبشوفكم بالحلقة الجاي.